عليكم، كيف حالكم شباب؟ طيبين؟ رجعنا لكم في تكملة تختيم لعبة Resident Evil الجزء السادس. طبعا اسف يا شباب لاني ما نزلت عن هاللعبة ذي اكثر من مرة، لان يعني بس ب chapter واحد، يعني ما نزلت شيء كثير، ما ادري، لكن اسف يا شباب ما نزلت عنها كثير، فبنزلها لازم نخلص لان عندنا 4 شابترات او 3 شابترات ما خلصناها. 4 شابترات، لا قصدي 3 طورات يعني. دائما العب شو اسمه اونلاين. وصلنا المرحلة الثانية chapter 2، نحط على easy. ليون ما نبغى احد يدخل عندنا يخرب علينا. Infinite ammo ما نبي، فاتح من بعد الرصاص ما يخلص، قلت don't allow يعني ما نبي، هذا يعني عشان اللعب كذا يكون الحماس يعني. Umbrella just claim responsibility for the attack. Neo Umbrella. I know what you're thinking. Umbrella. Yeah. It's Raccoon City all over again. That's all the news I've got. Now it's your turn to help me. I need to know what's in that cathedral. I've got suits breathing down my neck for info. Suits? Specifically, Derek C. Simmons, National Security Advisor. أجل هذا سيمنز الحين. Hang on. Whoa. What the hell is this? نبدأ. Please God, help! غرقت. Get off me! Oh, shit! نسيت كيف أعشق. We're going over! Brace yourself! كيف أعشق؟ نسيت والله نسيت كيف أعشق. تدرون ما لعبت. I'm holding something! Oh my God. شد حالك يا ليون، يلا قوم. خوينا جايينك. فوضى راح عليك راح. They escaped the infection. Only to die like this. فكرت اني اساعده. ماشي الحال. Grave. We have to get to the cathedral. أو السؤال أنا كيف أعشق الحين؟ ما نسيت والله. Are you okay? Yeah. For whatever reason, we're still alive. We're cutting through the cemetery to reach the cathedral. طيب، X X هذا يركض. طيب، دائرة هذا slow. Fall back. You got it. هذا مثلث، قائمة. هذا يصوب. L1 R1 يطلق، L2. طيب، R2 هذا يعني يعالج. اصبر اصبر، كيف اعشق انا؟ مربع، يعني مفهي. هذا ما نسيت الحركة. تلاحظون عندي رصاص واجد من اللون يعني، بس من زمان ما لعبت هذي، يمكن شهر، نسيت. من زمان ما لعبتها والله، من زمان. اصبر اصبر اصبر، انا شكلي ضيعت. انا اصبر اصبر، هذه الحلقة ختمتها. ايه، وش الحلقة اللي بعدها؟ اصبر، ابى اشوف النت وبعدين ارجع لكم. بشوف قناتي كم وصلت، والله اني مضيع. اسف يا شباب، بس مو بالشابتر ذا تذكرت. طبعا هنا وصلنا من الفهاوة او من غبائي او اللي هي، هنا وصلنا. اخر شي وصلنا هنا. شفت رجعت قناتي اخر شي قبل شهرين يمكن. ايش قصتكم؟ فيكم شيء يا شباب؟ اوه، في علاج هنا. لا يا شيخ، كيف تعرفون BSAA؟ هذا لعب معاه sniper. عادي يلا. هنا في شيء. Open the door. اوه، في خير هنا والله. في شيء هنا. ايش عندي؟ ايش قصتهم يبكون؟ She's with her boyfriend. I just don't trust them. ايش قاعدين يتكلمون؟ قاعدين يفلسفون يا ولد. فين اروح؟ يمين. طيب بعدين وين؟ يسار. يعني خلاص هذا انا مضيع يا ولد. تستنين مين انتي؟ اي تستنين مين؟ مدام هذه ايش قصتها ذي؟ There are stairs under this statue. It was open the last time I was here. يلا وين اروح؟ What do we do? هذا الباب Figure something out. لازم Let's take a look around. نطلع من هنا. This isn't just part of the decor. You're right. منص ما يصلح هنا؟ يلا طيب يلا تعالي. بسرعة. أما كذا تروح من هناك. شاطرة. Roger. فكرت بتروح هناك. شوارب الرجال. This way. Roger. يلا تعالي. This way. Roger. طيب خلينا ناخذ بس هذا الخير يعني. مقفل. يلا افتح. يلا حط. يلا خلاص. Nothing. ما صار شيء. Must be missing something. The two قصده القطعة في قطعة ثانية تحط أنت وصديقتك اللي معك تحطون القطعة في قطعة ثانية بعد ضايعة هنا، تحط لين هناك وأنا هنا وأنتم هنا. وخلاص تشتغل. او انك اذا لعبت هلينا خلي هنا وانت هناك. ما في قطع هنا. ايوه اللي هنا. فكر ما في، شوف. It's identical to the other one. Something tells me they're not just for show. عندي اشياء ما لهم داعي، وشان هي ذولي؟ بس كلها حوسه يا ولد. ابغى العلاج انا. شلون باخذ الحين؟ هذا 10 طلقات ما لهم فايدة. عليه ماذا؟ يكفي لي معي. Move in. Not now. ليه؟ ابغى اروح. يلا بروح. يلا جازة. Roger. Elena. You got it. Damn it. Are you okay? No need to say it twice. Okay, I got it. يلا خلص بسرعة. You're not being rescued. You got it. يلا. اشتغل. اما بعد. ليه؟ Now we're getting somewhere. باقي قطعة بعد. Enough of these games. Let's go. كل القطعة اللي بنحطها هنا وهنا، صح ولا لا؟ وفي طابق بعد هناك. يلا هنا. طب خلنا نروح هناك. يصلح؟ لا ما يصلح والله. لازم كذا. Elena. يلا. طيب وبعد يلا نفتح الباب. يلا. ايش ذا؟ ايش يسوي؟ وفي اكس هنا. وينه؟ هنا. وينه؟ اي هذا. اها كشفت خدعتك. Elena, there's a switch on these statues that shuts them off. ايوه يا شاطرة، خلاص. خلاص؟ بعد. واو. في بعد هنا. This is going to get a little bit dicey. هناك هنا. Time for this crap. هنا بعد. يا ويلي ايش ذا؟ معكم من هذا اللي طلع فوق؟ هذه واحدة بنت، هذه ما ادري ضيفتني عندي، تحسبني هي. تبون تشوفون الاي دي حقي؟ طبعا غيرتها انا، غيرت لونه بعد، ما كان اخضر، كان اخضر هو بس غيرته الحين. هذه بنت تراها، هذه ضيفتني عندي ما ادري ليش، تحسبني واحد اجنبي او تحسبني بنت مدام اني حطيت هذه الصورة، حسبتني بنت. يلا عادي. هذا منو؟ شاه اخر شيء HA. يلا طيب يلا. This is going to stop me. Just keep moving. لا ابعد عني. Wouldn't want to miss out on all the fun. الليل اشتاق كله 4 على 1. اي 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 يا وسخ تعال. خلاص خلاص بعد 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 وش ذا بعد؟ الليل. يا حبيبي ابعد عني. خلاص يعني فكوا مني بس. خلاص. Okay, let's go. ها. ليزر، هذا ليزر ولا وش؟ الليزر. طيب وش الفائدة بالضبط؟ ما فهمت والله. ايش قصدك انت؟ كذا يعني؟ اها فهمت الحين. يلا خلاص ما عاد في شيء ثاني. Let's go, let's go. Let's find them. يلا لينا. يلا خلينا نفتح الباب. بعد لغز. وينه وينه؟ روح هناك. Move it. Can't wait. ايش قصتك هنا؟ في شيء يعني هنا؟ وش؟ اها هناك. تعال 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 تعال. احنا وين؟ وين؟ هنا يعني؟ هنا هنا هنا. يلا يلا. افتح. وين؟ ايه هذا؟ يا حبيبي ايش تبي؟ يا ضعيف ضعيف ذا ضعيف مرة. اها هاي المرآة عاكسة صح؟ ولا مو بغلطان؟ المراية هذه الليزر يجي من هنا. يلا اوف القطعة، هذا القطعة بيضة تحسها الماس يا ولد. والله اروح ابيعها بعد. تخيل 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 يا شباب لو بحظي يلقى الماس. الحين شركة كابكوم ما صلحت ذا. شتو ليش شركة كابكوم ما تعرف؟ ما تعرفين زينين اللعبة ولا وش؟ ولا بس انشأ بس مستعجلين يعني لكم الحين 3 سنين ما زينتوا اللعبة ذي. سبحان الله. شوف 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 المسدس داخل في الجدار. سبحان الله. شوف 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 يا عم الغباء يا شيخ. طب هذا ايش قصته؟ هنا تلاقون سلاح عند sniper اللي هو هذا إيه تلاقونه. تلاقون فيه رصاصة ما راح يتغير اي رصاص. الحين لغز الاجراس. تطلق هذه وتطلق هذه. في جرس هناك، هناك ما في جرس. تطلع اللي في جرس وانا اقول ما في جرس. وهنا ما راح يكون في جرس، هذا الجرس. واخر واحدة. That's all of them. Kind of feel bad shooting antiques. القطعة. نرجع. كان في باب قدامنا. يلا يلا يلا. Did you hear that? لا الطابق الثاني يقول وين شلون نطلع. This way. You got it. وين اروح؟ انزل. هنا يعني حول. Elena. بسميه ابو سمامة لا يطلق سمامة. I need backup! Thanks. Where the hell did that thing come from? Look out for its gas! لا لا لا، بيطلق بيطلق. لا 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 لا. متى ماسكني خمات الناس. موت موت حبيبي موت. والله مات. اصبر يدي تبي شحن. خلصنا منه. هو ما يبي له الماء قلم، بس الماء قلم. اصبر اصبر، خلنا احط بس ال USB. خلاص طيب. بس. Megan, everyone's gone. It's gonna be okay. We still got each other. ميجن؟ من ذا ميجن ذا؟ يكون حبيبها ذا. يمكن حبيبها اللي مات، ما ادري. هذا هو الكلب اللي ما نبغاه، تحدانا على شكلك. ايوه خلينا نكمل يا شباب، نكمل اللعبة. طبعا اسف يا شباب، بس دخل واحد. اصبروا يا شباب. تراهم كلهم بزران يعني، لا تحسبون كلهم بزران. All right, ready? Yeah. Elena. Roger. يلا. Saving. طبعا راح نوقف هنا ان شاء الله، واشوفكم في الحلقات الجاية ان شاء الله، وما راح اقطع ذي المرة. Like، subscribe، favorite، عشان ما يجيني strike ويحذف القناة. وكان معكم محمد قناة شتاب Games 99. التويتر حقي راح يكون في ال description. كان معكم محمد قناة شتاب Games 99. السلام عليكم، نشوفكم في الحلقات الجاية.